السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم إيهاب السرفندي من قناة إيهاب تي في. كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير، إن شاء الله مبسوطين. عندنا في خلال هذا الفيديو بدنا نشوف موضوع مشغل التطبيقات الجديد. أجانا مشغل تطبيقات جديد كاملا متكاملا باللغة العربية وتحسينات في هذا المشغل. المشغل اللي كان معنا السابق هيو، طبعا المشغل هيو. بنيجي هنا على المزيد، في عنا اللي هو الانيميشن. كان عنا اللي هو اللي هو موديلات او 3 مستويات. عنا ريلاكسد وبالانس وفاست. كنا نختار اللي بدنا اياه ونعمل اللي هي سرعة الانيميشن زي ما احنا عايزين. الان تم في الاصدار الجديد تغيير هذا الكلام. هيو تم انه بقول لك هنا سرعة الحركة سريع ومتوازن وبطيء. ايش بيعني في هذا الكلام؟ هي مثلا سريع، كلمة سريع انه الانيميشن اللي انا بستخدمه الان اسرع اشي، ولكن لما اجي اقفل الشاشة وافتحها بيكون ملوش علاقة الموضوع هذا فهذا. يعني انا بحكي عن الانيميشن، لكن فتح وغلق الشاشة علشان يسرع الانيميشن لازم يعمل عملية اللي هو فتح وقفل الشاشة يكون واقف علشان يكون عند الانيميشن موجود وسريع. لو جينا هنا مثلا على الاعدادات وعلى المزيد، سرعة الحركة متوازن، هيكون متوازن بين الجميع. يعني هنا في حركة هيكون زي ما انت شايف، وهنا لو اجينا الحركة هتكون موجودة حركة ولكن بنسبة اقل شوي. لو اجينا رقم 3 اللي هي سرعة الحركة بطيء، يعني هتكون عندنا الانيميشن موجود في قفل الشاشة ولكن هيكون عندنا كمان انيميشن ولكن هيكون بطيء. شايف شكله مبين بطيء، يعني في الفتحة هتلاقيه والاغلاق اللي هو عمليته هتكون ابطأ شوي بنسبة يعني بسيطة مش نسبة كبيرة. فبالتالي هذا بيعني في هذا الكلام. اليوم نقدر ننزل هذا من المشغل الجديد في كل مواصفاته الموجودة عندنا، وموجود لا تضر النص. لما تعمل زي هيك يعني ايش؟ يعني ما في عندك تطبيقات هنا مكتوبة اساميها، اسامي التطبيقات يعني صارت ما هي موجودة. نقدر ننزل هذا المشغل من خلال الرابط في صندوق الوصف، وهيحولك على قناة التليجرام مباشرة. هتلاقوا التحديث موجود في قناة التليجرام، احط لكم الرابط ان شاء الله. هنا رابط مشغل التطبيقات. ومشغل التطبيقات نيجي نشوف شو رقمه، الاعدادات تيجي طبعا في عملية الحذف. لو كمان بدك تحذفه بنفس الطريقة هذه، هنيجي على الاعدادات، تطبيقات، إدارة التطبيقات، ونكتب هنا. إذا بالعربي بتكتب مشغل التطبيقات، وإذا مش بالعربي عاد بتكتب MIUI اللي هو لانشر أو سيستم لانشر. هيو هذا الرقم الجديد، هذا اللي هو الآن إحنا بنستخدم رقم 37 437 والأرقام الثانية. هذا آخر مشغل، وهذا المشغل الجديد اللي باللغة العربية. خصوص الإصلاحات اللي أجت في السيستم لانشر، إصلاحات وهي إصلاحات اللي هو الإيماءات العرضية، اللي هو التنقل بين التطبيقات. هذا اسمها إيماءات عرضية. كمان من ضمن الإيماءات كان في مشكلة، ممكن الإيماءات العرضية ما تجيبش معك من أول مرة، الآن تم إصلاحها في خلال هذا المشغل. فأنت كمان المشغل هذا لو بدك تشيله بتعمل إلغاء تثبيت التحديثات، فبتحذف المشغل وبترجع للمشغل القديم. هذا إذا بدك تشيله. المشكلة الوحيدة اللي ضايلة موجودة فيه اللي هو عملية انه لما انا باجي انقر على التطبيق بيتحرك، وهذه الحل تبعها قلت لك يا بتحول الجهاز لغة انجليزي او بتعمل عملية قفل لتنسيق الشاشة. والى هنا ينتهي الفيديو. لا تنسى الدعم يا حبيب علشان يصلك مني كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.